هنزل بيه بالشكل ده. ده شكل الكيكة بعد ما استوت. ده الظهر اهو، شوف ما شاء الله حلو قوي. ده شكل الكيكة رغم ان انا قطعتها وهي سخنة، بس ريحتها وطعمها في منتهى الجمال، عاملة زي النايتي بالظبط. كيكة حلوة قوي قوي، شوف ما شاء الله، كيكة روعة، ريحتها حلوة قوي. الفروتي كاكاو ما شاء الله طري وحلو قوي، الاتنين مع بعض طعمهم في منتهى الجمال. دي كيكة النهاردة، يا رب تعجبكم، وان شاء الله لو جربتوها ودقتوا طعمها حلو قوي قوي. الفروتي مع الشوكولاتة لو جربتوا ودقتوا طعمها مش هتعملوا غير الكيكة دي. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنبدأ مع بعض مقادير وطريقة الكيكة اللي شفناها في الأول دي، كيكة فروتي البرتقال والشوكولاتة، كيكة بطعم حلو قوي قوي. معايا في البولة بطين عليهم كيسين فانيليا. نضرب البطين، تقدري تضربيه بمضرب كهرباء او تعمليها في الخلاط، هي يعني الاتنين واحد. هنعمل الكيكة بالمضرب اليدوي اللي موجود او متوفر تقريبا في معظم البيوت. كوبايتين سكر، مج من المج اللي موجود في كل بيت، ده واحد. اتنين، هنخلط البيض بالسكر. كوباية لبن على مية، يعني نصها لبن ونصها مية. هندوب سكر في اللبن مع البيض. معايا كوباية الا ربع زيت على سمنة، اخلطها زي ما انت عايز، نص ونص او ربع وتلات ارباع من اي نوع، اللي يعجبك اعمليه. في كل الاحوال هتمشي وهتبقى كيكه زي الفل. انا حطيت تقريبا ربع الكوبايه سمنه، هننزل بها هنا. مع كل اضافه بنخلط المكونات اللي بنضيفها كويس. ومعايا 4 مجات بالمج اللي عايرنا بيه السمنه والزيت وعايرنا بيه السكر. 4 مجات دقيق. هشيل معلقه رميه بالشكل ده، وهحط مكانها نشا، تدي نعومه للكيكه حلوه قوي وبتثبتها ما بتهبطش. ومعايا كيس بيكنج باودر، وذره ملح. وهنخلط المواد الجافة دي مع بعضها كويس. وهننزل شوية بشوية على المواد السائلة اللي خلطناها مع بعض. ننزل بشوية ونخلط دايما الدقيق، طالما طريقة الكيكة خلط المواد السائلة الأول عشان ما تخرجيش الهواء وما تعمليش تكتلات في الدقيق. تنزلي شويه بشويه، كل شويه تنزليهم تخلطوهم كويس الاول وبعدين تنزلي باللي بعده. واحنا بنخلط الدقيق نخلط في اتجاه واحد وما نعملش العكس عشان ما يخرجش الهواء اللي دخل في الكيكه الاتجاه الاول. بالشكل ده مفيش اي تكتلات. بعد ما خلطت الكيكه كويس زي ما شفتوا كده، معايا بوله اللي كان فيها الدقيق هنزل فيها اقل من نص شويه، يمكن تلت الكيكه. تلت الكيكه والتلتين هسيبه في البوله
اللي قلبنا فيها الكيكة دي. كمان شوية. البولة الاكتر اللي خلطنا فيها الخليط من الاول، خليط الكيكة، هضيف لها معلقة بشر برتقان اللي بحطه عشان يعزز طعم الكيكة، لان هنا هضيف الفروت. والبولة الاصغر هضيف لها معلقة ونص كاكاو، دي حطيت معلقة وده النص. طبعا الكاكاو والدقيق وكله بنخله قبل ما بعمل الكيك. والبولة اللي حطيت عليها الكاكاو هحط لها طرف المعلقة كربوناتو او بيكربونات الصوديوم، يعني اقل من ربع المعلقة. واللي ضفت لها قشر البرتقال هضيف لها كمان معلقة خل. طبعا الخل بيعمل هشاشة وبيفتح الكيك. ومعايا هنا نص كوباية مية. هضيف اللي بالشوكولاتة تلت النص، لان هي طبعا الكمية اقل من اللي هحط عليها الفروت. ومعايا كيس الفروتي. في باقي المية انا حطيت تلت النص كوباية. هدوب كيس الفروتي اللي معايا في التلتين اللي باقيين من نص الكوباية المية. وهنزل بهم على الكيك اللي حطيت عليه او الجزء اللي حطيت عليه بشر البرتقال بالشكل ده. كده انا زودت الخليط مية، وزودته كمان المكونات اللي هنجزأ بها او هنشكل بها الكيك. هنخلط كل جزء بالمكونات اللي ضفناها دي كويس. ده الجزء اللي فيه الفروتي خلطته كويس وبقى معانا بالشكل ده. ولو بتشتغل بمضرب واحد او اسباتيولا ما تخرجيهاش من الجزء الغامق اللي عليه شوكولاته في الجزء الفاتح ايا كانت الاضافات اللي عليه. ينفع اخرج من الفاتح اي حاجه بستعملها واشغلها في الجزء اللي فيه شوكولاته، لكن ما ينفعش العكس. جزء الشوكولاته لسه محتاج كمان ربع كوبايه ميه. هنضيف ميه لما نشوف ان شاء الله الكيكه بالشكل اللي هنشوفه مع بعض ان شاء الله دلوقتي. نضيف شويه ميه. وده كمان قوام كيكه الشوكولاته او الجزء اللي فيه شوكولاته. عايزه القوام ده يعني ما يكونش سايل او يكون معقول بالشكل ده. معايا صينيه زي دي، وتحطي في اي صينيه عندك، ألمونيا، بايركس ازاز، اي حاجه تيفال اللي عندك اعملي فيه. وانا شغلت الفرن على ما اخلص نقل الكيكه في الصينيه يكون الفرن سخن. هنزل جزء من كيكه الفروتي، عايزه اكبر جزء يكون تحت بالشكل ده. وعليها جزء من كيكة الشوكولاتة. هنمشي بالشكل ده على طول لما نخلص كل الكيكة اللي معانا من الشوكولاتة او الفروتي ننقلها في الصينية. ده اخر جزء من كيكة الشوكولاتة هنزل بيه بالشكل ده. وده اخر جزء
من كيكة الفروتي. كده نزلت او نقلت كل الكيكة في الصينية، كيكة الفروتي وبشر البرتقال وكيكة الشوكولاتة. همشي الخلة عشان توصل كل الخليط للآخر. اعمله بشكل مربع كده، ودي هعملها بالشكل ده. خبطة خفيفة كده. المفروض ده يتحط على صينية وبعدين ندخلها على الشبكة، لا انا بحطها على صينية الفرن على طول على 180 درجة. بحط الصينية في الرف اللي في النص مكان الشبكة، وبحط عليها الصينية اللي زي دي. وانا زي ما قلت حميت الفرن قبل ما انقل الكيكة في الصينية. يعني كده خلاص الفرن سخن، هحطها على الصينية ولما تخرج ان شاء الله من الفرن هنشوفها مع بعض. بعد ساعة إلا 10 دقايق ده شكل الكيكة بعد ما استوت. ريحتها حلوة جدا. هنفتح الصينية ونشوف الكيكة. كان المفروض استنى عليها لما تبرد شوية، بس انا مستعجلة لان انا عايزة ايه افتح عليها بسرعة. ورق الزبدة اللي موجود الايام دي ما عادش حلو ابدا، سخنة لسه. ده الظهر اهو، شوف ما شاء الله حلوة قوي. هنقلبها رغم ان هي سخنة لسه زي ما بقول، ونشوف شكلها بعد ما نقطعها. ده شكل الكيكة رغم ان انا قطعتها وهي سخنة، بس ريحتها وطعمها في منتهى الجمال، عاملة زي النايتي بالظبط. كيكة حلوة قوي قوي. شوف ما شاء الله، كيكة روعة، ريحتها حلوة قوي. الفروتي كاكاو ما شاء الله طري وحلو قوي، الاتنين مع بعض طعمهم في منتهى الجمال. دي كيكة النهاردة، يا رب تعجبكم، وان شاء الله لو جربتوها ودقتوا طعمها حلو قوي قوي. الفروتي مع الشوكولاتة لو جربتوا ودقتوا طعمها مش هتعملوا غير الكيكة دي. كيكة طعمها حلو قوي قوي. يا رب الفيديو والكيكة تعجبكم وان شاء الله تجربوها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.